السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كنتمنى انكم تكونوا بصحة جيدة، ودائما كنشكركم على حسن المتابعة اكيد للقناة، ودائما كنشكركم على تشجيعاتكم اللي كتخليني دائما نشارك معكم كل ما هو جديد. بالنسبة للفيديو اليوم اللي غادي نشارك معكم، كيف ما كتشوفوا هذا الفيديو هذا، كنت قلت لكم غادي نكمل معكم باقي الفيديوهات اللي صورت في خلال الفترة ديال يعني التخيم اللي مشينا في الصيف. المهم بنات، هنا كيف ما كتشوفوا هذه واد لاو في الصباح، كيف كتكون خاوية. المهم هنا غادي نمشيو ناخذ شي حاجة للفطور وغادي نفطروا باش غادي نتوجهوا لمدينة شفشاون، بما ان القرب يعني ما بين مدينة واد لاو وشفشاون ماشي بعيدة بزاف، تقريبا شي ساعة ديال الطريق تقريبا او ساعة ونص، ما كاملاش بزاف. هذا قلنا علاش مادام حنايا في واد لاو علاش ما نستغلوش الفرصة ونمشيو لشفشاون، لان اول مرة انا بالنسبة لي غادي نزور مدينة شفشاون، يعني ما عمري ما مشيت لها. داكشي مهم. اليوم قررنا باش غادي نمشيو. هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما فطرنا وسالينا ولبسنا، خرجنا باش نمشيو نركبوا. مشينا على حسب التاكسيس كما كتعرفوا، حنا كنا بزاف بينا صراحة، كنا شي 9، كنت انا والوليدات ديالي واختي ووليداتها والزوج ديالها والام ديالي، وكنا يعني بزاف بينا صراحة. وانما لقينا واحد الطاكسي اللي تفاهم معاه، يعني الزوج ديال الاخت ديالي تفاهم معاه وبغى يدينا كامل. هنا كيف ما كتشوفوا حنا كنا هما سبقونا وحنا خالطين موراهم. هنا كما كتشوفوا هذه واد لاو في الصباح كيفاش كتكون، صراحة زوينة واخا صغيرة البنات راه زوينة فيها ما يتشاف، واخا البحر ديالها ماشي، انا المهم البحر ديالها ما عجبنيش بزاف، وانما بالنسبة ليا مدينة يعني مدينة صغيرة تدور فيها مزيانه صافي. هنا كيف ما كتشوفوا غنمشيو نركبوا باش نمشيو ان شاء الله لمدينة شفشاون، ونخليكم مع الفيديو، تابعوا معايا. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما ركبنا في الطاكسي، المهم ديال العائلة المتواضعة، المهم هذه خوتي وليد اختي ووليداتها والام ديالي. من بعد ما كنا كما قلت لكم تفاهمنا مع الطاكسي دانا كاملين، بناء ان كان العدد زايد على حسب الوليدات الصغار، وانما قلنا ماشي مشكل غادي نديكم، وكذلك تفاهم معنا باش يرجعنا منين نساليو، لان حنا كنا ما دايرينش حسابنا غادي نباتو تما، ما ديناش معنا الحوايج ديالنا زايدين ولا شي حاجة، قلنا صافي غادي نمشيو نهار كافينا اننا ندورو فيه ونشوفو. كما كتعرفوا مدينة شفشاون ماشي مدينة كبيرة ولا شي حاجة، حتى هي مدينة صغيرة. المهم هنا مشينا صراحة الطريق مش غنقول لكم كلها منعرجات، صراحة الطريق طويلة وكذلك فيها الجبال بزاف، يعني انت كتبقى غادا غير الجبال. صراحة شوف بلادنا راها زوينة البنات، والله بلادنا زوينة وفيها ما يتشاف، وصراحة خص غير بعض المدن اللي ما واخداش الحق ديالها في ديك التنمية اللي كيديروا دائما، وديك الميزانيات اللي كياخذوا ما كيعطيوش حق لبعض المدن الصغيرة، ولكن صراحة بلادنا راها زوينة وفيها ما يتشاف. هنا كيف ما كتشوفوا البنات احنا وصلنا لشفشاون. صراحة عجبتني. عجبتني مدينة ساكورا نقية، كما قلت لكم يعني مدينة سياحية باش نكونوا واضحين، مدينة سياحية. جات صراحة غاطسه، يعني جاو الجبال دايرين بها وهي مغطوسه وما فيهاش يعني ديك الحرارة بزاف، ما كايناش بزاف، كتحس الهواء يعني كاينه الهواء. المهم هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما وصلنا يعني بناتي نقشنا لهم تما الزيارة وصافي كيف ما كتعرفوا. ومن بعد مشينا دخلنا هذا، مشينا لديك راس الماء ودورنا في ديك يعني ديك السوق الداخل. صراحة دنيا مزيونه. هانتوما البنات شوفوا الفيديو، صراحة فيه ما يتشاف. نتمنى انكم يعني تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير، ونتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وعلاش لا تبارطاجيوه مع الاهل والاحباب. والانسان كيعرف بالبلد ديالو راه مزيانه، يعني بالعكس راه مزيان اننا نعرفوا بالمدن المغربية ديالنا، ولان كل ما عرفتيها كل ما كيكثروا السياح، كل ما البلد كتزيد يعني كتعرف، وزيد كيعرف بالمدن المغربية ديالنا اللي صراحة زوينة. وصراحة والله بعض المرات كان يعني كيبقى فيا الحال كيفاش كتلقى سياح كيجيو من دول عربية، دول اوروبية، كتلقاهم مسارين المغرب وجايلين فيها في بزاف د المدن، وحنا كتلقانا في المغرب وما كنمشيوش لهاد المدن هادي وما كنعرفوهمش بزاف. صراحة الانسان شوفوا كاين اللي يقول لك لا الفلوس ما كاينش. شوفوا الانسان لا بغى يخرج وبغى يشوف الدنيا وبغى يسافر وبغى يفوج، راه غادي يدير واحد الميزانية ديالو، غادي ينقص مثلا شوي كل مرة، يعني يخبع شوية الفلوس. اكيد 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 تخرج وتفوج بحال جميع الناس. راه كاينين الناس يعني من اسر يعني متوسطه، الدخل ماشي ضروري عندها واحد المدخول باش انها تقدر تسافر، وانما كتعرف انها كيفاش تقد هذيك الميزانية ديالها، يعني ديك المدخول كيفاش كتقدو حتى كتقدر انها تخلي واحد المدخل للسفر باش كيفوجوا هما ووليداتهم، لان الوليدات كما كتعرفوا منين كتكون العطلة ما يمكنش عاد يجلسوا قدامك، راه ضروري خصهم يخرجوا يفوجوا شوية، وكل واحد كيمشي يعني يفوج على قدر الاستطاعة ديالو. وهذا ما كان البنات، ما نبقاوش نقولوا ما كايناش هذيك الهضرة غير الانسان كيبقى يقولها. والله الله يحسن العون كل واحد، غير هو انسان ملي كيقرر شي قرار يعني في راسو انه غادي يخرج يفوج ولا شي حاجة، كيكون داير دائما واحد مخطط مسبق، يعني كتكون انك دايرة واحد التخطيط من قبل. وهذا ما كان صراحة مدينة زوينة، ونتمنى ان اللي باقي عمره ما مشى ليها يمشي ليها. كاينين الناس صراحة مشاو وعاودوا جاو ليها، ماشي مرة وماشي جوج، يمكن حيت كما قلت لكم مدينة صغيرة وزوينه وعجباتهم. هذا ما كان. المهم البنات نخليكم مع الفيديو، تابعوه معايا من الاول حتى الاخير اكيد، وان شاء الله نتلاقاو في اخر الفيديو. هنا البنات كيف ما كتشوفوا، من بعد ما مشينا لراس الماء ومشينا لداك السوق اللي في الداخل حدا راس الماء وداك الشيء كاملة تسارينا فيها. جينا هنا كانوا دايرين عاشوره، في نفس النهار اللي جينا هنا فيه كانت عاشوره، وجينا وتسارينا كذلك هنا في عاشوره، وشفنا كما كتعرفوا كيكون الحلويات ديال العاشوره وداك الشيء كامل، الالعاب الدراري الصغار، كيبيعوا الحوايج، كلشي كاين صراحه. المهم قلنا نضربوا دويره هنا ونشوفوا شنو كاين. خدينا شوية ديال الفاكهة والدواقه كما قلت لكم، يعني الزياره. وحتى بنتي والو ما تفكتش معايا، قالت لي ضروري تشري لي هاد ال poussette ديال، انت كتعرفوا الدراري الصغار. خديت لها هاد ال poussette هذا. المهم دورناهم شوية هنايا وديناهم عاوتاني، من سالينا عاد مشينا ناكلو. صافي هذا ما كان البنات. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تشجعوني اكثر واكثر باش ان شاء الله مازال فيديوهات اخرين غادي نشارك معكم، ونتمنى انهم صراحة ينالوا الاعجاب ديالكم. واللي عنده شي سؤال او شي حاجة او بغيتو نشارك معكم شي حاجة اخرى خليوها لي في التعليقات البنات. مازالين فيديوهات ان شاء الله نشاركها معكم. ومع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله، وما تنسوناش بال like واشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس باش كيوصلكم ان شاء الله كل جديد على قناتي. ومع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.